السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نعرفوا كيفاش لي زيطوال النجوم في اخر المطاف تقدر تعطيني تخونوا كما كيقول ستيفن هوكينغ في الكتاب ديالو ديال ام بريف استوار دي طون. الا بغيتي ما تنقصش من المبيعات ديال الكتوبه ديالك حاول انك ما ديرش فيهم حتى شي معادله. دونك حتى هنا في هذا الفيديو ما غادي نديرو حتى شي معادله باش الناس كامله تقدر تتفرج في هذا الفيديو وتفهم. اول حاجه خاصنا نعرفوا باللي لو سولي ولي زيطوال الاخرين عندهم واحد لا فورم سفيري. دونك هاد لا فورم سفيري كيكون نتيجه ديال واحد ليكيليبر كيكون في ليطوال. دونك قلنا عنده واحد لا فورم سفيريك اللي كيكون نتيجه ديال ليكيليبر ديال لا فورس ديال الغرافيتاسيون متفقين اللي كتخدم من برا للداخل واللي كتخدم كذلك لو سونس ديال السونتر ديال ليطوال ولا فورس ديال لا بريسيون دي غاز اللي كتخدم من الداخل للبرا. وبالتالي هاد الفورس غتقاوم هاد لا فورس ديال الغرافيتاسيون. وبالتالي هاد جوج ديال لي فورس غادي يكون عندهم واحد لو سونس كونترير وهذا الشيء اللي كيخلي ليطوال في واحد ليطا ديكيليبر بحال شي كره. ولكن هاد السيتياسيون هادي ما كتبقاش ديما. علاش؟ حيت بكل بساطه هاد لا بريسيون دي غاز كيجينا من واحد الفينومين اللي كتسمى لا فيزيون نيكليير اللي كتوقع في لو كور دي زيطوال. باش نفهمو اكثر على سبيل المثال كيوقع واحد لا فيزيون نيكليير ما بين جوج ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين وكيوقع واحد لا فيزيون بيناتهم وكيعطيوني واحد لاتوم ديال الهيليوم بليس واحد دي بارتيكول اخرى بليس واحد لينيرجي مثلا اللي كتكون غالبا سو فورم دو شالور اللي هي لي غيونمون دي سولي كنستمتعوا بها ايامات الصيف في البحر. دونك كما قلنا هاد لا فورس ديال اولا هاد لي فورس ديال لي بريسيون كيجيونا من فينومين ديال لا فيزيون نيكليير اللي كتوقع في لو كور دي زيطوال. دونك هنا ملي كتزاد لا تمبيراتور في لو كور دي زيطوال هنا كيوقع لا فيزيون لي زاتوم اخرى وكتعطيني واحد لي زيليمون لور بحال مثلا قلنا من الهيليوم يقدر يدير لا فيزيون يعطيني مثلا الكربون يقدر يعطيني النيون يقدر يعطيني الاكسجين يقدر يعطيني السيليكون يقدر يعطيني لو فير. دونك هنا ملي كنوصلوا عند لو فير كنحبسوا وانا غادي نقول لكم علاش. وهذا الشيء هذا بطبيعه الحال اللي كيخلي لا فورم ديال ليطوال كيشبه لي كوش ديال البصله. لي كوش ديال ليطوال كيكونوا على شكل لي كوش ديال البصله بحال هكا متفقين. ولكن ملي كيوصل لا فيزيون نيكليير كما قلنا ليليمون ديال لو فير هنا ليطوال كيوصل لواحد الطريق مسدوده وما كيقدرش انه يدير لا فيزيون لي زاتوم اخرى. والسبب هو ان ليليمون ديال لو فير هو واحد ليليمون اللي كيكون ستابل وبالتالي ما غاديش يطلق واحد لا بريسيون على برا. وهذا الشيء كيعني باللي لي فورس ديال البريسيون ديال لي غاز تقادات وهنا لا فورس ديال الغرافيتاسيون كتبدا دير الخدمه ديالها وغادي تخلي هاد ليطوال انه ينهار في لو سونس ديال السونتر ديالو يعني بواحد الوحشيه. دونك هنا غادي يوقع واحد ليفوندرومون. دونك هنا ليطوال خاصو ينقص من لا ماس ديالو والا غادي يوصل لواحد الكارثه بحال نحنا البشر تماما. الا كانت لا ماس ديال ليطوال صغر من 1.4 لا ماس ديال لو سولي. هنا غادي نعاود لكم واحد ليستوار. في عام 1928 كان واحد ليتيديون كان الاصل ديالو هندي كان مشى لكامبريدج باش يكمل لا تيز ديالو اللي كان على ليفوليسيون دي زيطوال. هاد ليتيديو هو لاستروفيزيسيان تشاندرا سيخار وكان في كامبريدج تلاقى بلاستروفيزيسيان ايديكتون اللي كان عنده مزيان مع لا ريلاتيفيتي جينيرال. كاينه واحد ليستوار كتقول باللي ان واحد الصحفي جا عند ايديكتون سولو قال ليه واش بصح كاينين ثلاثه في العالم هما اللي كيفهموا لا ريلاتيفيتي جينيرال. دونك هنا ايديكتون بقى ساكت شويه ويقول ليه كنقلب على شكون الثالث. يعني اينشتاين هو الاول وايدينغتون هو الثاني والثالث ما عرفوش. يعني شوفوا قمه الغرور ديال هذا السيد هذا. المهم هذا تشاندرا سيخار هو اللي حط لنا هاد لا ليميت هذه اللي هضرنا عليها دابا اللي كتسمى لا ليميت دو تشاندرا سيخار متفقين اللي بطبيعه الحال هي مبنيه على واحد لي كالكيل في لا ريلاتيفيتي جينيرال. دونك هنا كما قلنا الا كان ليطوال لا ماس ديالو صغر من او تساوي 1.4 لا ماس دي سولي دونك هذاك ليفوندرومون يعني داك الانهيار ديال الغرافيتاسيون غادي يوقف بسبب واحد الفينومين كتسمى لا بريسيون دو ديجينيريسونس دي زيليكترون اللي كتجينا من عالم الغرائب لا ميكانيك كوانتيك وبالضبط من برينسيپ ديكسكليزيون دو باولي اللي كيقول باللي لي زيليكترون ديال واحد لاطوم ياك مثلا هذه واحد لاطوم هذه هي النويو مثلا هنا. دونك لي زيليكترون ديال واحد لاطوم ما يمكنش يكون عندهم نفس لي 4 نومبر كوانتيك يعني ما يمكنش يكون عندهم نفس الفونكسيون دونت. باش نبسطوا هذه الفكره في لا ميكانيك كوانتيك كنعرفوا باللي لي بارتيكيل كيتصرفوا بحال لي زوند متفقين.
يعني بطريقه اخرى ما يمكنش نلقاو هاد لوند ديال هاد الالكترون هادي تنطابق على لوند ديال هاد الالكترون هذا ويعطيوني واحد لوند كبيره بزاف. دونك هاد العمليه هادي غادي تشكل واحد البريسيون اللي قلنا هو اللي كيتسمى البريسيون دو ديجينيريسيون. علاش؟ حيت ما يمكنش لوند ديال الالكترون تنطابق على واحد لوند ديال الالكترون واحد اخر. هاد الاوبيراسيون في الصراحه كتوقع لواحد لي بارتيكول اللي هما لي بوزون. دونك لي بوزون هما واحد لي بارتيكول اللي عندهم سبين اونتيي. هاد لي بوزون اولا هاد لي زون ديال لي بوزون كيقدروا انهم ينطابقوا على بعضياتهم، مثلا لوند ديال واحد البوزون بحال هكا بليس واحد لوند ديال واحد البوزون الى اخره. يعني بزاف ديال لي بوزون يقدروا انهم ينطابقوا على بعضياتهم ويعطيوني واحد لوند كبيره. دونك هاد القضيه هذه كتسمى الكوندونساسيون دو بوز اينشتاين اللي بغى يقلب على شي واحد. متفقين؟ يعني في لا تمبيراتور ديال زيرو ابسول يقدروا هاد لي بوزون ينطابقوا على بعضياتهم ويعطيوني واحد لوند كبيره اللي كتصرف بواحد لو كومبورطمون غريب بزاف. وهاد لي بارتيكول كتولي عندهم لو ميم ايتا كوانتيك، يعني لا ميم انرجي. دونك اللي بغى يقلب، المهم باش ما ندخلوش في لي ديتاي، اللي بغى يقلب يمشي يقلب على كوندونساسيون دو بوز اينشتاين. دونك هاد العمليه اللي قلنا ديال لا بريسيون دو ديجينيريسونس دي زيليكترون غادي تكريي واحد البريسيون من الداخل لبرا. يعني مثلا ليطوال ديالي هو هذا، متفقين؟ قلنا كاين ديك لا فورس ديال الغرافيتاسيون زاد الخدامه. دونك هذاك لا بريسيون اللي غادي يجيني من لا بريسيون دو ديجينيريسونس غادي يخدم بحال هكا في هذا لوسونس، وبالتالي هذيك لا فورس ديال الغرافيتاسيون غادي توقف. وهنا ليطوال غادي يولي عاوتاني في واحد ليطا ديكيليبر ديالو، يعني بحال شي كره كما قلنا ليطا ديكيليبر. وهنا النتيجه هي واحد ليطوال اللي عندها واحد الكثافه كبيره كيكون ستابل اللي كيتسمى نين بلونش، قزم الابيض باللغه العربيه. متفقين؟ يعني واحد لوبجي دو فورت دونسيتي كيكون هو ستابل في ليطا ديكيليبر. اما في لوكا الثاني يعني الا ما قدرش ليطوال ينقص من لاماس ديالو، يعني الا كانت لاماس ديال ليطوال كبر من 1.4 لاماس سولي، دونك هنا هذاك لا بريسيون ديال ديجينيريسونس دي زيليكترون ما غاديش يقدر يوقف ديك لا فورس ديال الغرافيتاسيون. دونك هنا ملي غيوصل لا فيزيون نيكليير ليليمون ديال لو فير ما غاديش يقدر انه يخرج واحد لا شالور على برا. متفقين؟ دونك هذا هو ليطوال كما قلنا، هذا هو لو كور ديال ليطوال. دونك ملي غادي يوصل لا فيزيون نيكليير ليليمون ديال لو فير ما غاديش يقدر يخرج واحد لا شالور على برا، وبالتالي لا تمبيراتور في لو كور ولا في السونتر ديال ليطوال غتولي كبيره بزاف. باغ كونطخ في لي كوش اكسترن ديال ليطوال غادي تكون بارده، وهنا ليطوال ما غاديش يبقى في ليطا ديكيليبر ديالو، غادي يولي في واحد ليطا ديال اور ايكيليبر. دونك هنا هاد لا شالور هادي اللي في السونتر غادي تنتقل بواحد الشكل مفاجئ وسريع بزاف من هاد السونتر هذا اللي ما بقاش قادر انه يتحمل شي بريسيون لي كوش اكسترن، يعني هاد لي كوش اللي على برا فورم واحد لوندو شوك، يعني واحد الموجه ضاغطه. وهنا غيوقع واحد ليكسبلوزيون ثيرمو نيكليير اللي كيتسمى باش بالسوبر نوفا. دونك هاد العمليه هذه غادي تخلي هاد ليطوال انه يتمزق وغادي تنتشر لي بارتي ديالو في كاع لي سباس. متفقين؟ مي هذه ماشي هي النهايه ديال ليستوار. هذوك لي نوايو اللي بقاو من بعد يعني في لو ريست ديال سوبر نوفا غادي تكابتي لي زيليكترون ديالها. مثلا هذه واحد نويو كنرمزوا لها بحال هكا، غتكابتي لي زيليكترون ديالها اللي غادي يحول الاغلبيه ديال لي بروتون لي نوترو بلوبيراسيون اللي كتسمى كابتشر الكترونيك، اللي هي كتكون العكس ديال ديزانتيغراسيون بيتا بلس، اللي كيوقع فيها ترانسفورماسيون ديال بروتون بليس واحد الالكترون كيعطيني نوترو. يعني بروتون كيتحول لنوترو بليس طبيعه الحال واحد بارتيكول كيتسمى نوترينو الكترونيك. وبالتالي من بعد هاد ليكسبلوزيون غتوقع واحد الفورماسيون ديال واحد ليطوال اللي لا دونسيتي ديالو كبيره بزاف ما يمكنش نوصفها لكم. معظم لا ماتيير ديالو كما قلنا هي عباره على لي نوترون كتسمى باش بليطوال انوتر اللي لوغيون ديالو كيساوي تقريبا 10 كيلومتر. تخيلوا معايا مثلا لو سولاي تبقى تنضغط حتى يوصل لوغيو ديالها ل 10 كيلومتر بنفس لا دونسيتي. ولكن هذا ماشي هو النهايه ديال ليستوار عاوتاني. علاش؟ حيت هاد ليطوال انوترون اللي هضرنا عليه دابا اللي كتكون معظم ديال لا ماتيير ديالو دي نوترون، هذا حتى هو خاصو ينقص من لا ماس ديالو، والا داك لي فوندغومون ديال لا فورس ديال الغرافيتاسيون غادي يبقى خدام. دونك هنا كاين واحد لا ليميت غنهضروا عليه دابا، ليميت دو تشوف. دونك هاد لا ليميت هذا مبني على دي كالكيل في لا ريلاتيفيتي جينيرال. متفقين؟ اللي هو الا كانت ليطوال اولا لا ماس ديال ليطوال يعني كبر من هاد لا ليميت هادي، يعني 3 على 4 لا ماس دي سولي، دونك فهاد ليطوال هذا غادي ياخذ المصير ديالو النهائي وغادي يولي واحد ترو نوار اللي قلنا هو عباره على واحد سفير. متفقين؟ واحد الكره نقدروا نعتبروا كره اللي لوغيون ديالها هو لوغيون دو شفارشفيلد، سميناه قلنا ار اش اس لوغيون دو شفارشفيلد.
وهاد السيرفاس ديال هاد الكره هادي كنسميوه فوق الحدث بالفرونسي اوريزون ديفينمون. متفقين اللي الا كان مثلا شي كور هنا مثلا ولا على هاد السيرفاس ديال الترو نوار، يعني هاد لوريزون هذا ما غادي يوقع ليه والو. مي ان فوا هاد البارتيكول ولا هاد الكور يفوت هاد لا ريجيون هادي، غادي تجرو ديك السانغولاريتي اللي هضرنا عليها في الفيديو اللي فات، يعني ديك لانفيني غتجرو الما لا نهايه. كما قلنا ديك سانغولاريتي غتجرو الما لا نهايه اللي الماتش براسو ما يقدرش يوصف لينا شنو غيوقع لهاد الكور هذا. وهاد الهضره هذه كتطبق على اسرع حاجه في لونيفير اللي هي لا ليميير. متفقين؟ وكما كنعرفوا لي زيطوال كنشوفوها بسبب لا ليميير اللي جاي منها، فما كاينش شي امل باش نشوفوا هاد الترو نوار هذا. مي كاين واحد الامل اللي عطاه لينا ستيفن هوكينغ اللي كيتسمى غيونمون دو هوكينغ، اللي غادي نهضروا عليه ان شاء الله في لا فيديو اللي جاي ان شاء الله الا بغيتو. دونك خليونا لي كومونتير واقترحوا علينا المواضيع اللي بغيتو نهضروا عليهم. متفقين؟ اذا السلام عليكم.